بالسيرفر الجديد. كوكو، نسينا لا نشكر كوكو. شكرا كوكو، شكرا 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 على هذا ال axe الجميل، شكرا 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 شكرا. شوف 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 خشب يا اخي. خلينا نبني البيت هسه، نبدي بالبيت ونقول بسم الله. طبعا هاي القطعة كلش مناسبة، فهنا 1 2 3 4 5، 5. 5. هنا شوية نخليها هيك. يا رب، يا الله يا الله يا الله يا الله. أنا أدري يا شباب أني جبت هيج حاجة بس حتى يصير البيت شوية أكبر. Okay، نجيب هاي هنا، نجيب هاي هنا، راح يبقى عندنا بس بلوكتين. هاي البابين، نجيب هاي هنا، هاي راح اقطع الفيديو يا شباب بين ما اكمل البيت. يا شباب قربت انهي البيت، بس طلع لي هذا الزومبي الزعطوط هنا. طب المي كان طلع اي ذاك، لا المهم اعطيني باب. هذا باب ثاني. شو تقولون يا شباب؟ راح أوقف الفيديو يا شباب ورجعت لكم يا شباب. طبعا بسم الله، نقول بسم الله، نقول بسم الله نطلع، نقول بسم الله نطلع، نقول يا الله نطلع، يا الله نطلع. هي هي هي. يا شباب ردت اغرق، والله ردت اغرق على الاخر. كوك وين؟ كوك وين؟ ما ادري وين. كوك وين ما ادري. طيب. نفتر على البيت نشوف الأرجاء. هلا ابو صابر، هلا. ذاك زومبي محترق والله، عنده خوش كرك. هو مات. ما علي، الشرطة ما يمسكوني اني. هو موت نفسه. Okay. بس خلي اروح. وين ال crafting table؟ هاي. شوفون يا شباب، ذكي، وخليت ال crafting table اني. ناخذ هذا وناخذ هذا. هاي يا شباب، هاي بعد واحد هاي. نجي نخلي الدقيقة، دقيقة، لا، أول شي مو الدجاج، أول شي الفحم، فحم، فحم. أريد فحم، أريد فحم، أريد فحم، أريد فحم. إيه، ما شفت شلون يطببني عليه. خلينا نجرب على crafting table. بس انا ما اخذ shift. شوف شو يا شباب. خلينا نخلي هذا يكمل ونروح نطبخ الدجاج اللي عندنا. ما اريد دجاج، اريد دجاج. دقيقة، انطيني ذن الفحمتين، اخلي اللحم اللي يمي. وهسه ما عندي اي شي اكله. اوه اوه، خروف، خروف، خروف. موت، والله تموت، حلفت عليك تموت. اصبر، موت، قتله. والله قتلت على اخر. ما هش شو، ما يقدرون يقربولي. يا أخي، ما سامعين الشاعر لما يقول: صياح الشمع بالظلمة حفنة نار؟ أنا هنا صياح ستيف بالظلمة، وين يجي الزومبي؟ Okay، خلي تكمل هاي. Okay، خلينا نشوف الدجاج. Okay، كامل. شوفوا يا شباب. اذا تاكله نيء، هاي معلومة كل لاعبين ماينكرافت يعرفوها، اذا تاكله نيء اللحم ما يشبعك، بس اذا تاكله مستوي يشبعك. شو بخلي، شو بخلي، شو بخلي، ما عندي شي. طيب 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 طيب، والله راح اخليه. هسه صار عندي اكل، هواية اكل، هواية. طبعا اقول لكم معلومة عن بلوكة الفحم، تدرون انها تطول يومين بماينكرافت، يعني بأوقات ماينكرافت. خلي اقتل هاي الثانية اجيبها بهذا الفرن المشتغل. والله شكلي راح اسوي دروع جلد، مثلا حذاء او هيك شي يمكن يعني. او لا والله راح اسوي اول شي. او كوكو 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 تعال، يمكن هذا اصلا ولا حرب. هي وين البيت؟ ذاك البيت. هي دي كمان حتة كويسة. خلي اشيل هذا، تعرفون ليش؟ هذا يعطيني لون ابيض. اروح اقتل ذاك الخروف، اخذ اللحم واخذ الصوف الونه، يصير عندي صوف ابيض، ابيض الصوف. اذا نفس ماينكرافت. اقول لكم شغله يا شباب، اذا المتعود ومتعلم على ماينكرافت القديمة ما راح يقدر بصعوبة راح يستعمل هاي، لان هاي الشكلية مالتها تتغير. اوه ما لحقت والله. هذا بيتي. ايه اعطيني، خلي فحماية هنا. ايش عندي اخلي؟ اوه امشي لك بصبر، امشي امشي، ما اريدك، امشي. اعطيني جلد، اعطيني جلد، اقول لك اعطيني جلد، اعطيني جلد، اعطيني جلد. ما اريد جلد، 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 اعطيني جلد. ها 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 ها. اعطيني جلد، اعطيني جلد، جلد، نعم والله جلد. وي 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 وي. خلي اطبخ اللحم اللي اخذته هذا. طيب واني خلي اروح. اول شي اسد الباب، ثانيا انام، وثالثا راح هاي اخير لقطة اقوم بها بالحلقة يا شباب، اخير لقطة. انطيني، انطيني. ها هي، ها هي. خلينا نروح نلبس. لبسته. اي والله خبل بسرامات. اوكي يا شباب، الى هنا وصلنا نهاية الحلقة. bye bye، لا تنسى ال like و subscribe. bye bye.